بسم الله الرحمن الرحيم. متابعي الأعزاء، مع حلقتكم الأولى في قناتكم قناة كنوز المعرفة، وهي بعنوان التربية الإيجابية. حلقة اليوم تخص الأطفال الذين يعاندون، الذين يبدو منهم رفض أو عناد لما نطلبه منهم. العلاج لهذه الظاهرة، وهي لابد أن نعرف أنها ليست ظاهرة سلبية، بمعنى أن مبررات أو دوافع الأطفال لهذه التصرفات قد يكون عندهم في نفوسهم شيء يريدون تبليغه، ولكن لا يستطيعون التبليغ إلا بهذه الطريقة، نظرا لعدم قدرتهم على التعبير عن كثير مما في نفوسهم. الذي ينبغي أن نهتم به وأن ننظر إليه جيدا وأن نعيه أن الأطفال الواحد منهم منذ أن يفتح عينيه وأن يعي الدنيا من حوله ينظر في تصرفاتنا، ينظر في أقوالنا وأفعالنا، يقيم، يسجل، يقارن، يحلل بينها دون أن ندري. فإذا رأى منا أقوالا تخالف الأفعال، إذا رأى منا قولا في حضور يخالف قولا في غيبة، يعني يقارن بين أحوالنا، فإذا وجد منا ما يعترض عليه فإن هذا العصيان لأوامرنا نوع من أنواع الاعتراض على أحد تصرفاتنا أو على ما يراه ويفهمه هو على أنه شيء يخالف ما نطالب به. النقطة الثانية أنني إن أردت أن أطلب منه طلب، أحاول أن يكون الطلب في صيغة مشاركة، دعوة للمشاركة. إن أردت أن أقول له فرش أسنانك، بدل من أن أقول له جهز حقيبة مدرستك، بدل من أن أقول له اشرب هذا الحليب، أن أدعوه، يكون طلبي في صورة دعوة: هيا نشرب الحليب سويا، هيا نجهز حقيبة المدرسة، وهكذا. النقطة الثالثة، وهي متعلقة بالنقطة الأولى اللي هي مراعاة الأجواء، أنني أحرص ألا يظهر مني ما يغضبه علي، سواء أنا كنت الأب أو الأم أو أحد الإخوة الكبار، فأحرص أن أتعامل أمامه معه ومع غيره بنقاش وحوار وتفاهم وبعدالة. هو يرى في بعض تصرفاتي، حتى وإن كانت عادلة أو وإن كانت حازمة أو وإن كانت في محلها، هو لن يراها بهذه الطريقة. فإن أردت أن أحاسب أخا له أو أختا أكبر منه وكان في هذا الحساب أو في هذا العتاب ممكن أن يرتفع صوتي، ممكن أن أكون حازما، ممكن أن أعلن عقوبة، وكثيرا ما يكون وقع كلامي مع الكبار عليه غير مقبول أو يتلقاه بصدمة. فمن الأفضل ألا أعاتب أو أعاقب أو أناقش موضوعا ذا أهمية في حضوره، أخذ أخاه أو أخته في مكان بعيد عنه وأكلمهم، وأنا حر في أن أتعامل معهم في حدود ما تصرفوا. فتجنب الطفل العقوبات والعتاب الصادم أو بالنسبة له، أو رفع الصوت في التحقيق في أمر مع إخوته، هذا مهم جدا حتى لا يظهر منه عناد ورفض لما نأمره أو لما نطلبه منه فيما بعد. هناك أيضا شيء له علاقة بهذا كله، وهو أن الطفل يحب دائما أن يرى نفسه ويحرص على أن يكون له مكان، خاصة بين الكبار، لأنه يرى نفسه
في يعني وضع صغير الجسم، صغير السن، قدرات أقل، فهذا يغيظه ويضايقه، يعني يجعله في وضع يعني يحاول فيه أن يثبت نفسه كثيرا. فنحن رفقا به ومعالجة لهذه المشاعر أن نحرص أن نضع له أو نفسح له بمعنى أصح مكانا. إن أردت أن أحكي له حكاية فلا أحكيها أنا من الألف إلى الياء، أدع دائما له فرصة لأن يحذف منها شخصية أو أن يضيف إليها شخصية أو أن يضع لها نهاية بما يرى. وإن أردت أن أرسم معه رسمة فأترك له أن يكمل رسمتي، وطبعا أعطيه فرصة أن يرسم هو رسمته هو بأوراقه وأدواته هو، وأفسح له مكانا في نقاش، يعني أجلس معه في نقاش بيني وبينه كشخصين، أو حتى إذا كنا نتكلم كعائلة أن يفسح له كأي كيان. هذا مهم جدا حتى يجد فرصة للتعبير عن نفسه واستماع الآخرين إليه والتعقيب على ما يقول. هذا كله يمنع يعني هذه الحزمة من المعالجات تمنع حدة الخلق وتمنع العناد وتقلل منه. إلى هنا انتهت حلقة اليوم، الحلقة الأولى من قناتكم، قناة كنوز المعرفة. أرجو أن تكون قد أعجبتكم. إذا كانت أعجبتكم هذه الحلقة فأرجو ألا تنسونا من الإعجاب والمشاركة ومن التعليق ومن جرس الاشتراك. شكرا جزيلا، وإلى اللقاء في الحلقة التالية وفي انتظار تعقيباتكم.